يا مساء الورد عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا اسماء ابراهيم، والنهارده باذن الله هننضف مع بعض المكنسه الكهربائيه. بجد يعني كان فيها بلاوي كتيره جدا ومش مصدقه ومصدومه، يعني انا كاسماء اصطدمت من اللي انا شفته. فما تصطدموش معايا كده، هنغسلها وهنخليها زي الفل وهتبقى شمعه منوره معانا. بس اقول لك كده، لو اول مره تشوفيني يا ريت تعملي سبسكرايب في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ومتنسيش تحطي لايك. طبعا بقى انا فتحتها معاكم الاول كده زي ما انتم شايفين، ده الكيس بتاعها، بس هو خامته مش قماش او جلد، لا هو خامة ورق كده بس تقيلة، فما كانش ينفع ان انا اسيبه. وبرضو اللي هو الجزء بتاعها اللي هي بتتغسل ديت كانت مليانة تراب والوبرة اللي هي المكنسة بتعملها دي. والموتور بتاعها ده اول حاجة، الموتور بتاعها ده انا فكيته عشان يبقى بعيد خالص عن اي حاجه. وبعد كده البرميل بتاعها بقى ذات نفسه هو اللي كان فيه التراب كله كل حاجه. تمام كده، انا اول حاجه شلت الخرطوم اللي هو بتاع الدراع كله. وهنزل كده، جبت كيس معايا بقى. انا عامله كده في مكان يعني ان انا اعرف انضفه، يعني لما تيجي تنضفيها نضفيها في مكان تقدري تنضفيه ويكون بعيد عن الفرش وكده. جبت كيس معايا الاول، اتخلصت من كل التراب اللي كان في قلب البرميل ده. وهنا بنضف بقى الموتور، لانه طبعا ما ينفعش يجي عليه ميه. ففتحت كده الجزء اللي تحت ده بيتفتح، ودي اسفنجه. شايفين فيه تراب قد ايه يا جماعه؟ بجد يعني كان شكله مش لطيف خالص. وكمان لما تيجي تكنسي بيها او تشفطي بيها هتعمل ريحه مش كويسه. فابتديت كده ان انا امسحها كده بالراحه الاول بقماشه، لان طبعا جزء الموتور ده ما ينفعش يجي عليه ميه خالص. وهبتدي ان انا انضفها كده بالقماشه ناشفه خالص كده في الاول. وكملوا الفيديو هتشوفوا بنضفها ازاي بطريقه جميله يعني وسهله. بس هي بصراحه هدتني يعني، بس على مين بقى؟ انا قمت بالواجب وظبطتها. والجزء اللي فوق ده بيبقى فيها القطع التانية اللي هي الصغيره اللي انا بقفله، ده زي درج كده. بيلم فيها الحاجات بتاعتها الصغيره، الاجزاء التانية. هنا طبعا بقى ركبت الجزء اللي هو بتركب في الموتور وهغسل ديت. هي المكنسه ما فيهاش اي عيب، العيب الوحيد ان السلك بتاعها مش بيتشفط. يعني بفضل لما كده افيز او حاجه جاي معاها. انما المكنسه التانية اللي هي الصغيره في زرار كده بيشفط السلك، فديت ما بتشفطش، ده العيب الوحيد اللي فيها. انما هي ما شاء الله عليها بجد جميله جدا. هنا بقى الكيس بتاعها التاني ده كان بقى مليان الوبره ديت، نضفتها الاول كده بالراحه. وبعد كده هاخد بقى الحاجات ديت وادخل اغسلها بقى. انا كده هنا دلوقتي بغسل الاجزاء الصغيره بتاعتها بميه واريال عادي، اي مسحوق عندك طبعا. نضفتهم كده الاول. ده بقى اللي هي اللي كانت على الموتور، بصوا شايفين بتنزل ميه مش نظيفه ازاي، لانها كانت مليانه تراب. هدعكها كده على ايدي وهنشف بقى الحاجات ديت. لازم اهم حاجه ان انت تسيبي الحاجات بتاعتك ديت تنشف تماما. هنا بقى كنت جبت فرشه، بس كانت الفرشه ديت ناعمه. فهنا الوبره قرفتني يعني على ما نزلت. فهجيب فرشه خشنه وهنزلها بيها خالص، هنضفها. وكان عايزه اقولكم ان الكيس ده كان مليان كميه تراب رهيبه رهيبه بجد. بس نضفتها خالص، فضلت اشيل فيه كده لحد ما شلته. بس طبعا عملته يعني قفلت الكاميرا وعملته عشان الفيديو ما يطولش عليكم. هنا جبت برسيل جل ومعطر، وحطيت بقى الكيس بقى اغسله هنا كده. شايفين بقى الميه مسافه ما حطيته الميه عامله ازاي، شكلها عامل ازاي. هنقعه شويه حلوين كده لحد ما يتغسل معايا وريحته تبقى جميله، واتاكد ان هو نضيف تماما. وبعد كده هشيله. هاجي بقى دلوقتي هنا على البرميل نفسه علشان اغسله وانضفه. كان برضو مليان تراب. ابتديت كده تحت الحنفيه. انا بقى ما عنديش بانيو، فما ولا يهمك ولا حاجه تضايقك ولا حاجه تعصبك، ما فيش بانيو، لا هنغسل طبعا، مش لازم يكون في بانيو عشان نغسل. فاخدتها كده تحت الحنفيه بتاعه الدش. وابتديت ان انا كده اغسلها وانضفها بعد ما دعكتها كويس جدا. جبت كمان الخرطوم الكبير بتاعها ده اللي بيشفط بقى، اكيد في ده كمان من جوه بلاوي يعني كتيره. بس نضفته بالميه كده لحد ما الميه نزلت معايا نظيفه. وكنت بدخل الفرشه الصغيره ديت اغسل بيها، ومعايا سبونشه كمان كده بغسل بيها. نضفتها تماما. ده بقى اللي هو الفرشه بتاعتها بقى اللي بتشفط اللي هي تحت ديت، غسلتها كمان ما تخافيش. جبت كده الفرشه الصغيره ديت ودعكتها بيها عشان المكنسه بتاعتها الخشنه من قدام ديت بيبقى فيه جزء كده بتدخليها وتطلعيها منه. فغسلتها ونضفتها هي كمان. هنا بقى جبت فوطه كده يعني ايه منديه حاجه بسيطه بمعطر وكده وعصرتها تمام. مسحت جزء الموتور ده خالص ونضفته زي ما احنا شايفين مع بعض كده. وهسيبها بقى تنشف خالص.
هنا بقى بعد ما المكنسه سبتها يوم بحاله نشفت وبقت تمام وريحتها جميله. بوريكم هنا بقى النتيجه، يعني روعه. شفتوا في اول الفيديو كانت عامله ازاي ودلوقتي عامله ازاي؟ بجد يا بنات جميله جدا. شايفين بقى الكيس معايا بقى شكله عامل ازاي؟ كان شكله الاول يعني ما يعجبش حد خالص، انا اتصدمت بصراحه، بس الحمد لله يعني بقت زي الفل زي ما انتم شايفين كده. هركبها بقى دلوقتي جزء جزء معاكم كده. يعني لو عندك مكنسه ما تخافيش، توكلي على الله واغسليها. انا كنت خايفه بجد واجازف يعني واغسلها وكده، لكن الحمد لله تمام، ما حصلهاش اي حاجه خالص. يعني غسلتها غسيل شامل من كله. هنا بركب بقى، انا بوريكم هنا الجزء اللي هي الكفه بتاعتها ديت اللي بنكنس بيها، نضفت معايا خالص وبقت جميله. هركب بقى الخرطوم فيها واخلصها تماما. هنا كمان الموتور يعني بعد ما نضفته كده زي ما انتم شايفين. هركبها بقى دلوقتي كده. بدخل اسفنجة بتاعتها اللي انا غسلتها ديت. كانت ده زي حافظة كده بتحافظ على الموتور من التراب، بس كانت شاربة تراب لما عيلة بس هي كمان، فغسلتها ونشفتها كده. وهركب الجزء اللي تحت ده، يعني ما خدتش مني وقت خالص. يعني هي تعبتني في الاول بس يعني انا اتبهرت بالنتيجه بجد. هنا بفتح لكم اللي هو الباب بتاعها الصغير ده، حطيت فيها الاجزاء الصغيره بتاعه تنظيف الستاير بقى والحاجات ديت كده. وهركبها دلوقتي خلاص. يعني بجد بقت جميله جدا وريحتها حلوه جدا، يعني بتبقى عامله ريحه وكده، فلازم تنضفيها كل فتره، يعني ما تراكميش عليها كده. انا كنت مراكمه عليها بقالي فتره مكسله بصراحه، بس قلت لا خلاص بقى مفيش وقت لازم اعملها. وخلاص كده بقت تمام معايا. وركبت الاجزاء بتاعتها اللي فاضله ديت. يا رب كده الفيديو النهارده يكون عجبكم واستفدتوا مني بحاجه بسيطه. لو عندك مكنسه كهربائيه برميل الكبيره ديت ما تخافيش منها، جازفي واغسليها ونضفيها كمان، عشان كويس جدا ان احنا ننضفها عشان الموتور بتاعها ما يبوظش معانا ولا كده. لازم نهتم بالحاجات البسيطه ديت، هي بتفرق بجد في النظافه وفي الريحه وفي كل حاجه زي ما احنا عارفين. شايفين كده؟ يعني خلاص كده كله بقى تمام. اتمنى ان الفيديو النهارده يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك جميل زيكم وكومنت حلو منكم، واسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.